السلام عليكم متتبعين جريدتي المتنوعة، مرحبا بكم في فيديو ديال اليوم اللي هو جبنا لكم واحد الهمزة بالثمن مناسب، appartement للبيع. هانتوما كما كتشوفوا في الفيديو، بالنسبة للمساحه ديالها فيها واحد 56 mètres carrés، فيها جوج بيوت وصالون وكوزينه. كما شفتوا دابا الكوزينة ديالها، هذا هو الصالون. هنا كاين البيت الاول هانتوما كتشوفوا. بالنسبة ل l'appartement راه قريبه للمكتب ديال العمران، راه جات في مراكش وبالضبط جات في مدينة تامنصورت. هذا هو البيت الثاني وفيه بلاكار صغير. البيوت كلهم راه فيهم داك البلاكار صغير، وهذا البيت راه فيه هذا البالكو هذا هانتوما كتشوفوا. بالنسبة ل l'appartement كما قلت لكم قريبه للمكتب ديال العمران، وجات قريبه لل chantier الكبير اللي كيدي الاسفي. بالنسبة للثمن كما قلت لكم راه الثمن مناسب اللي هو 16 مليون ونص. اللي عجباتو اللي بغى يشوفها مرحبا، راه غادي نخلي لكم رقم صاحب الشقة في صندوق الوصف. الله يسر للجميع يا ربي امين. واللي عنده شي عقار بغى يبيعو ما عليه غير يتواصل معنا، وفي الرقم اللي كنحطو في صندوق الوصف ونحطو ليه العقار ديالو. هادشي راه بالمجان، والله يسر لكم. ودابا غادي نخليكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.